السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم رجعت لكم بواحد الطريقه اللي هي صراحه رائعه كيفاش ديروا تخرجوا زيت اللوز. كما كتعرفوا زيت اللوز راه كيصلح لبزاف د الحوايج. ها نتوما كما غتشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو غنوريكم الطريقه ديال كيفاش ديروا تخرجوا الزيت، طريقه اللي هي جد سهله يعني موثوقه. يعني راه كتعرفوا بيديكم شنو كديروا لوجهكم، وانتم تعرفوا راه زيت اللوز شحال مفيد للوجه لينا. وان شاء الله ندوزو للطريقه كيفاش نديرو. هنا انا خديتي كميه صغيره باش نوريكم بالضبط، يعني وهاد الكميه راه تبارك الله يعني راه كتخرج. هنا خديت واحد الربعه ديال اللوز، يعني واحد 250 غرام ديال اللوز. شديتها غسلته مزيان، غسلته وكنديرو في شي دراء اولا شي هذا باش نشفو من الماء حتى ما يبقاش فيه الماء نهائيا. صافي وكنطحنوه، يعني ما كنديروا ليه حتى شي حاجه، ويكون اللوز البلدي كما كتعرفوا من احسن. هنايا البنات كنشدو طحنته مزيان حتى وصلت لي على بودر كما كتشوفوا معايا، يعني ما نخليوهش هكا حرش ولا شي حاجه خايبه ليكم، راه غير مكور. هنا البنات كنبقاو نضيفوا الماء. هنا الماء هي واحد يعني هو الاساس ديال كيفاش تخرجي الزيت، اللي يخرج معاك الزيت اللي هو يكون مزيان ويخرج معاك. لان الا كثرتي الماء او لا درتي الماء قليل ما غيخرج لك الزيت، درتي الماء بزاف يعني غيخرج لك الزيت، يعني ماشي هو هذاك. هنا البنات انا غنوريكم، خديت واحد الكاس، يعني خديت راه ناخذ شويه واخا كما شفتوا معايا الكاس البنات، راه غناخذ قيمه 4 ديال المعالق او 3 د المعالق كبارين ديال الماء صافي فقط. هانتوما كما كتشوفوا راه غير كنرش، يعني ماشي بزاف. هنا كنبقاو يعني ندلكو فيه مزيان البنات. يعني هذه هي الطريقه الصحيحه ديال كيفاش نديرو نخرجوا زيت اللوز، واللي هي زعما يعني ما كتبغيش واحد المجهود او لا هذا، يعني راه طريقه اللي هي سهله جدا. كناخذ واحد القصريه راه كما شفتوا معايا، صافي كنضيف عليه الماء. راه قلت لكم يعني كياخذ معايا الماء غير قيمه 3 د المعالق كبارين او 4، يعني ما كنزيدش فوق منهم فقط. هنا كما كتشوفوا معايا كنبقى ندلك فيه مزيان حتى كنحس. هانتوما هنايا راه كنزيد شويه بشويه، يعني ما تضيفوهمش في دقه واحده، شويه بشويه البنات، يعني باش يخرج معكم الزيت. نتوما كما غتشوفوا راه ما غاديش نخليه حتى يولي عندي راه كيبقى قاصح. صافي هنا البنات كنبقى ندير بالكف ديالي يدي مزيان. نتوما كما غتشوفوا معايا البنات في الفيديو راه ان شاء الله نتوما كيدلكي في هذاك سميتو عايبان لكم الزيت كيبدا يخرج بوحدو. يعني راه ماشي من الاول انك يعني كديريها يبدا يبان لك الزيت، بقى يدلكي فيه مزيان راه يبان لكم راه الزيت بدا كيخرج معايا بشويه بشويه. هنا حتى كنشوفوا بدا كيخرج. نتمنىكم انكم تتبعوا الطريقه وتنجح معاكم يا ربي. يعني طريقه اللي هي سهله زعما ماشي شي حاجه صعيبه. هانتوما البنات كما شفتوا معايا راه حيت ما كيبانش بزاف مع هذيك سميتو، ولكن راه كاين الزيت كيخرج. هانتوما البنات كما شفتوا يعني راه ما زدت شي حاجه اخرى قدامكم، ما زدت شي حاجه اخرى، يعني غير بهذاك اليديه كان معك فيه هو كيخرج الزيت. هنايا البنات غنبقى ناخذ شويه بشويه باش نتحكم فيه اكثر. فهمتوا؟ يعني كناخذ شويه بشويه وكنحاول انني نعصر، يعني نتكي بالجهد شويه. نتوما البنات نتوما تبارك الله كما شفتوا. هنا انا زرت لكم شويه الفيديو باش ما يكونش الفيديو طويل. هنا البنات كيخرج سبحان الله، يعني الزيت كيخرج صافي بوحدو، يعني بخلال انك كتكي على داك اللوز مزيان وهذا وانت كتحركي فيه وهو كيهبط منه داك الزيت، راه ما شاء الله. كما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو راه بان لكم الزيت كيفاش داير صافي، يعني ما صفيتو ما حتى شي حاجه البنات، كما هكاك خديتو ودرتو في القرعه ديال الزاج. يعني شي حاجه اللي عارفينها نتوما باش يعني صايبه على يدك وكديريها في وجهك، يعني وانت ما خايفاش يعني ما داك الزيت اولا تقولي يعني ما يكون ماشي مزيان اولا مزيدين فيه شي حاجه. يعني رخيله يعني كتقام عليك رخيصه. هي ربعه ديال اللوز صافي كنشدو راه كما قلت لكم في الاول، كنغسلو ونمسحو مزيان نشفو من الماء وكنطحنو مزيان
صافي هانتوما كما كتشوفوا البنات راه كنبقى شويه بشويه شويه بشويه، واني كنعصر فيه راه كيولي هذاك العجين كتلصق لك في يدك. يعني خلال هذاك الزيت لانك كتخرجي وهذا كتولي كتلصق لك في يدك. هانتوما البنات كتعصر مزيان الا بقى فيها شي حاجه. شفتوا معايا هنايا البنات الكميه ديال اللوز، ربعه ديال اللوز عطاتني نص كاس ديال الزيت. نقدر انا نقرع 2 قراعي صغارين، يعني باش انكم تاخذوا القرعه ديال الزيت صغيره من على برا وما كتعرفوش شنو فيها وكتقام عليكم اكثر غاليه، وهذه كتصايبوا على يديكم، كتصايبوا يعني كديروا في وجهكم وانتم مطمئنين من جهته. ونتمنىكم يعجبكم الفيديو، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم الزوينين والكومنتات ديالكم زوينين. والناس اللي اول مره كيشاهدوا الفيديو تنساوش تشتركوا معايا في القناه، ومرحبا بالناس الجداد والقدام، وشكرا لكم بزاف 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 على نهايه الفيديو حتى الاخير، خليتو حتى كمل الفيديو حتى الاخر، كنشكركم بزاف بزاف. وهنا كما شفتوا معايا راه عطاتني قرعه وبقى ليا باش نعمر قرعه واحده اخرى بحال هذيك. يعني هنا ما كانتش متواجده مع عندي، خديتني حتى من بعد وعاد ضفتو. وصراحه كنشكركم هنايا وشكرا لكم بزاف بزاف.